السلام عليكم حبابنا العزاز، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا على خير وبخير وفي صحة جيده. وتحياتي للجميع، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. خوتي العزاز، اليوم غندير معكم واحد العصير ما شاء الله كيجي زوين وكيجي خفيف، ومن الاحسن بنادم يعمل العصير في دارو احسن من اللي يشريه من برا. بحال دابا بالنسبة لينا عندنا حنا هنا العصير كاين بزاف كيتباع، من الاحسن بنادم يعملو ويعرف راسو شنو كيعمل في دارو. ونتمنىكم اخوتي تشجعونا وتحفزونا وتعملوا لنا واحد البصمة فضلا وليس امرا، وجزاكم الله خير. وكنتمنى منكم الله يجازيكم بخير، اللي دخل يشوف لنا الفيديو يشوفوا من الاول حتى الاخير، ماشي يشوفوا وين ندير لنا نقرات الفيديو. جزاكم الله خير. يعني احنا الانسان مهما دخلتي وشفتي كمل حتى الاخير ما غادي تخسر حتى شي حاجه. وجزاكم الله خير، كتشجعونا وتحفزونا وما تتفرجوناش 3 دقائق او لا دقيقة ولا هذا وديروا لنا النقرات لهذا. اكثر حاجة كتجينا النقرات اكثر من المشاهده. وجزاكم الله كل خير وشكرا لكم. والبصمه الله يجازيكم بخير، عملوها لنا حتى الاخيرة، في الاول ما كنستافدوش منها، وما واخا كتعملوها راه ما بحال اللي ما كتعملوش البصمة. جزاكم الله كل خير وشكرا لكم، وبقاو معنا خوتي العزاز باش نوجد معكم العصير. ودابا انا رجعت معكم خوتي العزاز. هذا خيزو نقيته وسلقته، وإلا بغيتو تستافدوا منه ويجيكم بحال العصير ديال الزنقة، حاولوا ما تسلقوش خيزو حتى يولي يعني هذا يعني تسلق غير واحد شوية، راكم عارفين المهم يبقى قاصح شوية. وانا درت خيزو ودرت معاه هذا الجزر، كيقول له خيزو، حنا كنقولوا له خيزو وناس ثانية كتقول له الجزر. يعني في دول اخرى في مناطق اخرى هذا. ودرت معاه السكر، سلقته بالسكر باش كيجي زوين وكيخليه، المهم السكر ماشي بزاف على حسب الذوق. ودرت معاه شوية ديال ال vanille ماشي بزاف باش كيعطي واحد النسمه. هذا العصير مركز انا مصوباه، العصير ديال اللتشين مع المنداري، مع هذا اللتشين يعني بقشورو كتحيدي منه غير العظام، البرتقال والليمون حامض كتحيدي منه غير العظمان، وكتسلقيه مع السكر وكطحنيه وكتصفيه، راه كيجي روعه. هذا كتقدري تطحني به العصير، اي عصير تطحنيه به. هذا انا دائما باش كنطحن العصير ديالي هو هذا، كندير العصير كندير التشين او البرتقال، في اي مناطق اخرى كنقول البرتقال، كندير معاه الليمون حامض وكنحيد له العظمان ديالو، وكنسلقو مع شوية، كنسلقو مع السكر وشوية ديال ال vanille باش تحيد له المرورة ديالو. وصدقوني كيجي غزال فاش كيتطحن، كتطحنيه كيجي ما شاء الله، كيعطي هذا العصير هكا. وهذا هو اللي غادي نطحن به خيزو، وخيزو كنخليه بالماء ديالو، كنطحنو بالماء ديالو كيجي زوين. ودابا غنزيد معاه شوية ديال ال vanille، شوية ديال ال vanille ماشي بزاف، واحد هكا واحد معلقه ال vanille، واحد شوية ديال ال vanille هكا، كيعطيه واحد الطعم مزيون ال vanille بهذه الطريقة. واللي عنده ال mixeur يطحن بال mixeur، واللي عنده ال Moulinex يطحن في Moulinex. انا غادي نطحنو في ال mixeur، ومن بعد غادي نولي نطحنو في Moulinex باش نزيد معاه العصير ونطحنو على بركة الله. وهانتوما معنا خوتي العزاز. دابا خوتي رجعنا معكم بعد ما طحنتو، هانتوما القوام ديالو، هانتوما شتيه ها هو كيرجع عصير. دابا غادي نديروه هنا وغادي نزيد عليه العصير ديال اللتشين هكا، وغادي نزيد عليه اللتشين. نطحن النص بالنص وهانتوما معانا. هكا كيجي غزال. هذا دابا غير خيزو بوحدو، انا عاد غادي ندير العصير. هذا هو العصير ديالي هكا. بهذه الطريقة غادي نطحنو، هانتوما معايا نديه نطحنو ونرجع معاكم. ودابا رجعت معاكم، هذا هو العصير ديالنا، نتمنى يعجبكم وتجربوه. راه صراحة الله شي حاجة اللي هي سهلة وبسيطة وفي بيتنا وفي متناول الجميع كاملين ما شاء الله. عندنا اي حاجة اللي كتكون في متناول الجميع نديروها. البرتقال ما شاء الله كاين، ولو ديري غير جوج حبات ديال البرتقال، جوج الحبات ديال التشين، وديري حبه ديال الليمون حامض تكون كبيرة، تحيدي منها العظمة ديالها وتسلقيها مع السكر والماء، وهذاك الماء اللي كيتسلق فيه هذا به كنطحنو. وخيزو نفس المشكل، كنطحنو مع شوية كنسلقو مع شوية السكر وشوية ال vanille، والماء ديالو ما كنفرطش فيه، الماء ديال الخيزو به كنطحن. وهذا هو العصير ديالنا. وهذا الكاس كنتمناه لجميع المتتبعين العزاز الغاليين، هذا لكم وشكرا لكم على المتابعة ديالكم. هذا غير فيديو خفيف ظريف، نتمنى يعجبكم وتجربوا حتى نتوما في بيوتكم. وشكرا لكم على المتابعة، وما تنساوناش ما تنساوناش اخوتي من البصيمه ديالكم، جزاكم الله كل خير. ما تنساوناش اخوتي من المتابعة ديالكم، الله يحفظكم وجزاكم الله كل خير. خوتي العزاز اللي دخل الفيديو جزاكم الله كل خير، يتفرج لنا في الفيديو من الاول حتى الاخير. راه والله العظيم ملي ما الانسان ما كيتفرجش في الفيديو حتى الاخير، راه كنعرفوا شكون اللي كيتفرج وشكون اللي ما كيتفرجش. شحال من واحد كيقول لك راني دخلت وراني شفت لك وراني مخليه تعليق. راه انسان اي واحد يدخل يدير تعليق وما يتفرجش، ولكن عادي مهما كتدخل وتشوف الفيديو ما فيش حتى شي حاجة، كملوا حتى الاخير. وحنا بكم كنزيدوا القدام وكنستافدوا منكم، وجزاكم الله كل خير. وشكرا شكرا لكم على المتابعة ديالكم، والله يحفظكم اخوتي العزاز. ما تنساوناش من البصمة ديالكم، خليوها لنا حتى الاخير، وشكرا لكم. وهذا هو العصير ديالنا، ونقول لكم مع السلامة، وهذا لكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. وهنا نقول لكم مع السلامة وتحياتي للجميع.